تكون بخير. كما راكم تشوفوا رانا في بوغابة، حوالي 7:45 الصباح bien sûr، والتلج كالعوايد الله يبارك راهو يصب. الحالة مسكرة كاع، راهو يطيح حتى في المشطة راهو يطيح، الشجر راقد للأرض كاع. الله ما كسرناش الزياتن. طبيعة خلابة كما راكم تشوفوا. هذه la bordure تاع الطريق، غير كيما فتحتها تاع البلدية هاي تعمرت، راكم تشوفوا بينكم. راهو يطيح، الله يبارك. والله يدوم ساعة العافية.